السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الكرام جميعا، يسعد أوقاتكم، عساكم تكونوا بأفضل حال. شقة غرفتين نوم وصالة بإكساءات وتشطيبات راقية جدا، بمساحة أيضا مساحة كلاسيكية. الشيء الحلو ضمن هذه الشقة هو هذا المطبخ المستقل، فلهذا السبب حبيت أبدأ التصوير بمطبخنا المستقل. ضمن البناء نحن متواجدين في شقق بمساحات الغرفتين نوم وصالة للبيع في موقع حيوي ومميز في منطقة مراد باشا مركز المدينة، حي كزدار بالتحديد، الواصل ما بينه وما بين منطقة كبز بلدية بالضبط. هلأ لما نطلع على البلكون بتشاهدوا متابعيني الكرام الإطلالة اللي بتاخده الشقة والموقع. هذا هو الحمام داخل الشقة. أنها هي الصالة بهالمساحة. الشيء الحلو ضمن هذه الشقق الإكسسوارات الجميلة، الإضاءة المخفية، هذا عطي طابع خاص لهذه الشقق. أيضا ما بننسى ورق الجدران، الباركيه الموجودة، يعني كل إشي من أرقى التشطيبات وأرقى الإكساءات بالنسبة لهذا البناء. هون بيكون عنا البلكون المسكر مثل ما عم نشوف بألواح زجاجية. هذا هو موقعنا متابعيني الكرام. هذه المنطقة الفاصلة ما بين سنتر أنطاليا وما بين منطقة كبز بلدية. هذاك هو البناء الخاص لكبز بلدية اللي عم نشاهده. أيضا هذا عنا البناء الأسود، هو بناء تجاري بيفصل بين منطقة مركز المدينة وما بين منطقة كبز. رح نشوف غرف النوم مع بعض، تعطونا رأيكم إن شاء الله. طبعا هذا هو الممر داخل الشقة. هون عنا غرفة نوم رقم 1، بيكون في عنا بلكون ثاني أيضا. وبيكون عنا غرفة النوم الثانية بمساحة أصغر، غرفة نوم الأطفال. كنت معكم أخوكم أحمد عيطان من شركة تو أنطاليا العقارية بهذا العرض المميز من الشقق الفاخرة للمساحات الغرفتين نوم وصالة. تحياتنا لكم، شكرا جزيلا على هذه المتابعة. بالنسبة متابعيني قبل ما ننهي هذا الفيديو، بالنسبة لسعر هذه الشقة سعر 70,000 دولار، غرفتين نوم وصالة، مساحة 85 متر مربع، بمطبخ مستقل وبحمام رئيسي للشقة وببلكون عدد 2، وسط مدينة أنطاليا منطقة مراد باشا حي كزدار بالتحديد. كل الحب والاحترام لكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله.